أهلا بكم في الأجزخانة. النهاردة هنتكلم عن بعض العلاجات الشائعة جدا للسعال الجاف. ولكن قبل ما نتكلم عن العلاجات والوصفات الطبيعية للكحة الناشفة لازم نعرف إيه هو السعال الجاف. السعال هو رد فعل تلقائي بيطهر مجرى الهواء من المهيجات والمخاط. هناك نوعان من السعال: سعال منتج وسعال غير منتج. السعال المنتج ينتج بلغم أو مخاط بيتم تطهيره من الرئتين، في حين أن السعال غير المنتج لا يصاحبه خروج بلغم أو مخاط، وقد يسبب إحساسا بالدغدغة في الحلق، وغالبا ما يحدث بسبب تهيج الحلق، ويعرف شائعا بالسعال الجاف. طب إيه هي الأسباب الشائعة للسعال الجاف؟ أهم الأسباب الشائعة للسعال الجاف الربو وضيق التنفس. يعد أيضا ارتجاع حمض المعدة إلى المريء من أسباب السعال الجاف والتهاب الحلق. ومن أهم الأسباب الشائعة الأخرى للسعال الجاف التنقيط الأنف الخلفي، فقد يتسبب نزول إفرازات سائلة أو مخاط من الجزء الخلفي من الأنف إلى الحلق في تهيج الحلق والإصابة بالسعال. ومن الأسباب الأخرى للسعال الجاف العدوى الفيروسية، فقد تؤدي العدوى الفيروسية إلى تهيج الممرات التنفسية مسببة كحة جافة بعد انتهاء العدوى، ربما تستمر فترة طويلة تصل إلى شهرين. الحساسية أيضا من الأعراض المباشرة للسعال الجاف، فيؤدي التعرض للمثيرات الحساسية مثل حبوب اللقاح إلى الإصابة بالحساسية ومن ثم حدوث السعال. ومن أهم الأسباب الشائعة للكحة الناشفة أيضا مرض كوفيد-19. تعد الكحة الناشفة أيضا من أعراض كورونا المبكرة، حيث أن معظم الأشخاص يصابون بالسعال الجاف بسبب كورونا، وقد يستمر مدة تصل إلى 19 يوم. هناك أسباب أقل شيوعا للسعال الجاف كالمواد المهيجة مثل دخان السجائر ودخان المصانع وعوادم السيارات والأتربة، والمواد الكيميائية كغاز ثاني أكسيد الكبريت وأكسيد النيتروجين. يعد أيضا السعال الديكي من الأسباب الأقل شيوعا للسعال الجاف، وهو مرض بكتيري معدي بيسبب نوبات سعال شديدة ومزعجة. من الأسباب الأقل شيوعا للسعال الجاف أيضا انخماص الرئة أو همود الرئة، وهو حدوث انكماش مفاجئ للرئة نتيجة التعرض لإصابة أو أمراض الرئة. يمكن أن يسبب سرطان الرئة أيضا في بعض الحالات بالإصابة بالسعال الجاف، وقد يتفاقم السعال بمرور الوقت. تعد الكحة الجافة المستمرة أيضا أحد أعراض قصور القلب، ولكن قد يكون السعال أحيانا مصحوب ببلغم أبيض رغوي أو وردي. ودلوقتي هنتكلم عن أهم الأدوية الفعالة لعلاج الكحة الناشفة. أول شيء يجب أن تجربه للسعال الجاف هو العسل. العسل له خصائص مضادة للبكتيريا والجراثيم والتئام الجروح، ويمكن أن يساعد أيضا في علاج التهاب الحلق وتقليل التهيج والألم والالتهاب المصاحب له. يمكن تناول العسل بالملعقة عدة مرات في اليوم، أو إضافته إلى الشاي أو الماء الدافئ للشرب. يمكن أيضا تناول ملعقتين صغيرتين من العسل في وقت النوم لتقليل السعال وتحسين النوم. ولكن هنا يجب أن تتذكر شيئا واحدا: لا تعطي العسل أبدا لطفل أقل من عام واحد. يمكن أن يسبب ذلك مضاعفات نادرة تسمى متلازمة الطفل الرضيع أو متلازمة الطفل المرن، وتسبب التسمم الغذائي للرضع، وذلك بسبب ابتلاع السم البكتيري الذي يمكن أن يكون موجودا في العسل، وهو غير ضار بالنسبة للأطفال الأكبر سنا والبالغين. من أهم العلاجات الأخرى للكحة الناشفة هي غسل الفم بالماء والملح الدافئ. وعلى الرغم من أنها من ضمن العلاجات المنزلية القديمة جدا، إلا أن الغرغرة بالماء والملح لا تزال موصى بها لعلاج الكحة ولألم الحلق. وتساعد هذه الطريقة في سحب المخاط من الأنسجة المتورمة والملتهبة، وتساعد أيضا في تخفيف احتقان الحلق. لكي تحصل على أفضل طريقة لعلاج الكحة الناشفة باستخدام المضمضة بالماء والملح، قم بإذابة حوالي ربع معلقة صغيرة من الملح في كوب من الماء الدافئ، وقم بالمضمضة عدة مرات في اليوم. ولكن تذكر أنه لا ينصح به الأشخاص الذين يعانون من مشاكل ارتفاع ضغط الدم، فهناك العديد من الخيارات البديلة الأخرى لهم. الطريقة الثالثة اللي هنتكلم عليها لعلاج الكحة الناشفة هي استنشاق البخار عن طريق ترطيب الهواء بالبخار. والطريقة دي بتعمل على زيادة الرطوبة في الغرفة، ولو ما عندكش جهاز ترطيب الهواء بالبخار ممكن نستخدم بدلها طريقة الاستحمام بالماء الساخن، أو استنشاق بخار الماء الساخن عن طريق الفم والأنف من الإناء مع وضع فوطة فوق الرأس كما بالصورة لتجميع البخار، واستنشاقه مباشرة عن طريق الأنف والفم. والبخار في الطرق دي له فوائد كبيرة،
من تهدئة وترطيب الحلق الملتهب والجاف، وفتح الممرات التنفسية، وتهدئة الكحة، وتقليل لزوجة المخاط، وتخفيف أوجاع الجسم التي قد تصاحب البرد. بعد كده معانا الزنجبيل. استخدم الزنجبيل للكحة منذ القدم، إضافة إلى استخدامه في علاج نزلات البرد، فهو يعتبر مفيد جدا في تقليل السعال وتسكين التهاب الحلق ومعالجة أمراض الجهاز التنفسي والربو أيضا، حيث يمكن أن يقمع الزنجبيل رد الفعل السعالي عن طريق استرخاء العضلات الناعمة للمجرى التنفسي، ولديه أيضا خصائص مضادة للبكتيريا والالتهابات. أظهرت الدراسات أن الجنجرول المركب الكيميائي الموجود في الزنجبيل الطازج قادر على قمع المجرى التنفسي الذي يمكن أن يثير أعراض الربو بما في ذلك السعال، وله القدرة على القضاء على المخاط الذي قد يكون المسبب للسعال، وهو فعال في تطهير القصبات الهوائية ومحاربة العدوى الجرثومية للكحة إن وجدت. يمكن إضافة الزنجبيل مع أي نوع شاي، ويمكن إضافة جذر الزنجبيل للماء المغلي. إضافة العسل قد يجعله أكثر فائدة للسعال الجاف. ومع ذلك يجب عليك أن تتذكر أن الإفراط في تناول كميات كبيرة من الزنجبيل قد يسبب اضطراب في المعدة وحموضة المعدة أو الإسهال. الشيء التالي اللي هنتكلم عليه هو الزعتر. الزعتر بيحتوي على مركب اسمه السيمول، ليه تأثيرات مضادة للتشنج، يمكن أن يساعد في استرخاء العضلات الناعمة للحلق. الزعتر آمن للاستخدام العرضي فقط. يمكنك تحضير شاي الزعتر عن طريق إضافة 3 إلى 4 ملاعق صغيرة من العشب المجفف في 250 ملي من الماء المغلي. يمكنك إضافة العسل للحصول على فوائد إضافية في تخفيف السعال. وهنا يجب علينا أن نذكر شيئا، وهو أنه يجب تجنب استهلاك زيت الزعتر، حيث يمكن أن يؤدي إلى انخفاض كبير في ضغط الدم. من أهم العلاجات الطبيعية لتهدئة السعال جذور المارشميلو. يعد المارشميلو نوعا من الأعشاب يدخل في مكونات أدوية الكحة والسعال، وهو مفيد في علاج التهاب الحلق. أظهرت دراسة أنه فعال في تخفيف التهيج الناتج عن السعال الجاف. تتميز جذور المارشميلو بخصائص مضادة للجراثيم والبكتيريا. يعتبر النعناع أيضا من أهم الأدوية الشائعة لعلاج الكحة الناشفة، فهو يحتوي على المنسول الذي يساعد في تخدير نهايات الأعصاب في الحلق التي قد تتهيج بسبب السعال. يعمل النعناع على تخفيف ألم الحلق ويقلل من الرغبة في السعال. يمكن تناول أقراص النعناع أو شرب شاي النعناع إذا كنت تعاني من السعال في الليل، فشرب شاي النعناع قبل النوم قد يكون مفيدا. تعمل الأدوية المضادة للسعال على تقليل رد فعل السعال وتقليل الرغبة في السعال، وهي مفيدة خاصة للسعال الجاف. يحتوي بعض الإضافات على الكودايين وتكون متاحة بوصفة طبية فقط، بينما تحتوي الأدوية الأخرى المتاحة دون وصفة طبية على مكونات فعالة مثل الديكستروميثروفان والكافور أو المنسول. يجب أن تعلم أن الديكستروميثروفان لا يعالج السعال الذي يسببه التدخين أو الربو أو الانسداد الرئوي المزمن. قد يصاب الشخص بالسعال الجاف دون أي أعراض مرضية أخرى مرافقة، أو يصاب به أثناء تعرضه للإنفلونزا أو نزلات البرد، وقد يستمر السعال حتى بعد الشفاء من هذه الأمراض. السعال الجاف قد يكون مزعجا خاصة إذا استمر لفترة طويلة، فإذا استمر السعال أكثر من أسبوعين وإذا لم تكن متأكدا من السبب فاستشر طبيبك لتحديد أفضل مسار علاجي. إلى أن تصل لهذه الخطوة فقد توفر الوصفات المنزلية والأدوية المتاحة دون وصفة طبية بعض الإغاثة. وفي نهاية الفيديو بتاعنا من الأجزخانة، يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، ونشوفكم دايما على خير.